اهلا وسهلا بكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحة واحسن حال. رائحة الفم الكريهة او تعفن الفم، يعتبر حوالي 25% من سكان العالم بيعانوا من المشكلة دي نتيجة لانواع اغذية معينة او بعض الامراض او عادات معينة بتشكل جزء كبير جدا وممكن تكون سبب في رائحة الفم الكريهة. ولكن لازم نبقى عارفين علشان نعالج مشكلة رائحة الفم الكريهة أو تعفن الفم لازم نعرف الأسباب اللي ممكن تؤدي لعلاج المشكلة دي أو تفاقم هذه المشكلة علشان نتعالج ونحاول إن احنا نوصل للغرض اللي احنا محتاجينه علشان الموضوع ما يحصلش يكون في سبب احنا مش واخدين بالنا منه. طبعا من أهم الأسباب هو الأكل، بقايا أو فتات الطعام المتراكمة داخل الاسنان او حول الاسنان بيحصل ان هي بتتحلل وبتسبب رائحة العفن. كمان ممكن لو حضرتك بتاكل اكلات فيها دهون اساسية او دهون مشبعة ممكن تسبب لتعفن او رائحة النفس بتبقى يعني بشعة شوية. كمان في بعض الاكلات اللي احنا كلنا عارفين البصل والثوم ده اكتر حاجة منتشرة اللي بتطلع ريحة الفم تبقى مختلفة عن الريحة الطبيعية. كمان لو حصل مشكلة في عسر او هضم بعض الاكلات فبالتالي هيبقى صعب جدا الجسم يحصل له امتصاص ليها ويحاول يوزعها على جسمك، فبالتالي ممكن تطلع هذه الرائحة على الفم وبالتالي تسبب هذه الرائحة الكريهة. فنحاول ان احنا ناكل اكلات تكون اقل دهنية علشان ما تخرجش عن طريق التنفس وبتوصل لان الجسم يتخلص منها، وخصوصا البصل والثوم زي ما قلت. ولازم على الاقل يعني نحاول ان احنا نمنعهم قبل النوم علشان الجسم يقدر يتخلص منهم بسرعة. كمان لو في مشاكل في الاسنان مثلا مش عارف ان انت تغسل اسنانك كويس، مثلا صحة نظافة الاسنان، مثلا في امراض معينة في الاسنان، الخراج، ده كله بيأثر على مشاكل الاسنان. كمان ممكن بعض فتات الطعام بيحصل لها تراكم بتتجمع على اية الجراثيم وبتطلع مادة اسمها الهيدروجين سلفايد. هذه المادة بص نتنة عفنة كل حاجة فيها وحشة بتتراكم على الاسنان، ممكن تسيب مثلا حاجه اسمها بليك، يعني ايه لويحات كده او مثلا حاجه يعني طبقه. فلازم نبقى عارفين ان لازم يبقى فيه نظافه يوميه علشان نمنع تكدس هذه البلاكس او اللويحات اللي ممكن تسبب الى التهابات في اللثه او التهاب مثلا في الانف او كمان في مشاكل في الحلق نفسه، وممكن يسبب الى تعفن الاسنان او تسوس الاسنان لو الموضوع ما تلحقش. فلازم على قدر ما نقدر ان احنا نحافظ على نظافة الفم والاسنان على قدر ما نقدر. ممكن كمان جفافة الفم او الناس اللي مش بتشرب ميه كتير، اللعاب اللي احنا بنطلعه ده حاجة كويسة بيساعد على تنظيف الفم بشكل بيطلع مادة اسمها مادة ملظقة او مادة لزجة. فلما بيحصل جفاف بتتراكم الخلايا الميتة على اللسان واللثة اللي موجودة وعلى الجزء الداخلي من الفم، فبيحصل ان تتعفن تتراكم تسبب رائحة كريهة. وخصوصا ان اللي بيصاب بجفاف الفم بتبقى فترة النوم، علشان كده بننصح بمريض رائحة الفم كأنها تشرب مية كتير وخصوصا قبل ما تنام علشان ما يحصلش اي مشاكل في مثلا اضطرابات في الغدد اللعابية اللي ممكن تؤدي الى جفاف الفم المزمن. فنحاول ان احنا نبعد عن الحاجات دي كلها. كمان في امراض معينة زي مثلا زي ما قلت لو في خراج في الاسنان او ابسس معينة، مشاكل مثلا في دروس معينة نحاول ان احنا نعالجها. كمان ممكن امراض الفم او الحلق نفسها او امراض الانف زي التهاب الجيوب الانفيه. قلنا احيانا الثلاثه دول مرتبطين مع بعضيهم، وممكن لو عندك جيوب انفيه ممكن يحصل المخاط وينزل عن طريق الانف واللعاب ويحصل مشاكل كبيره. فلازم نبقى عارفين ان احنا نتخلص من الافرازات اللي موجوده في الجيوب الانفيه علشان ما يحصلش تراكم كبير ويحصل رائحه الفم الكريهه. كمان التدخين ده يا جماعه يعني اولا بيسبب جفاف الفم، يعني ثانيا بيسبب رائحه لوحديها،
ثالثا بيضروا للجسم وخصوصا الرئتين، وليه امراض كتيره اتكلمت عليها، فنحاول ان احنا نبعد عن التدخين وخصوصا قبل النوم. نقطه اخيره وهي ان بعض الناس اللي بتتبع دايت معين او الكيتو دايت، لان بعض انواع الادويه او يعني في دايت معين او حميه غذائيه معينه ان هم بيعتمدوا على ان هم بتكون بياخدوا ادويه معينه وخصوصا الكيتو بيطلع لي رائحه كده كريهه جدا، يعني بيسموها الكيتو اسيتوزيس، وهذه الرائحه بتبقى كريهه جدا، بيحصل فيها تلف او تعفن نتيجه الصوم مثلا او مواد كيماويه معينه. فنحاول ان احنا نتبع تغذيه كويسه. طب بعد ما عرفنا يا دكتور ايه هي الاسباب اللي ممكن تؤدي الى رائحه الفم الكريهه، ايه طرق الوقايه والعلاج من المشكله دي؟ اولا لازم نتخلص من الاسباب كلها ومشاكل الامراض الخاصه بالاسنان، تنظيف الاسنان وخصوصا ما بين الاسنان، لو نستخدم مثلا دينتال فلوس معينه نحاول ننظف الاسنان كويس، نحاول ان احنا نشرب ميه كتير عشان الجفاف، ما ناكلش اكلات فيها دهنيه، كل الاسباب اللي قلت لك عليها نحاول ان احنا نبعد عنها. ثانيا هو الموضوع بسيط جدا علشان رائحه الفم، لو استثنينا كل هذه الامراض المسببه لرائحه الفم ومش موجوده يبقى العلاج هو حاجه بسيطه جدا، وهو عباره عن الاورامكس سبراي، عباره عن بخاخه للفم علشان تعطر الفم، وكمان لو في مشاكل في الحلق او الفم. كمان النقطه الثانيه هي حاجه سيف، حاجه سريعه جدا، حاجه غاليه من الكحول، مفيش اي فري الكحول. فاذا يعتبر دي علشان العنايه بالفم او الحلق عباره عن تركيبه طبيعيه من المنثول اويل او خلاصه المنثول والكلاف اويل، وكمان كلها حاجات طبيعيه، فيها الصوديوم فلورايد، فيها الصوديوم سكرين، فيها الصوديوم لوريد، فيها النعناع، دي كلها حاجات منعشه زي ما انتم شايفين كده. دي عباره عن حاجه اورامكس للعنايه بالفم والحلق، وكمان مشاكل الاسنان والشقوق بتاعه الاسنان، فحاجه كويسه جدا علشان لو في رائحه فم كريهه بنستعملها ازاي. بنشرب يعني نحاول ان احنا ننظف الفم ونرش منها 3 مرات في اليوم، وخصوصا اهم حاجه مره بتاعه قبل النوم علشان ما يحصلش تعفن، ونغسل لساننا كويس. دي عباره عن اورامكس اهو، دي اللي هي اورامكس اهو، اورامكس سبراي، اورامكس سبراي فاست اند سيف وخاليه من الكحول، امنه جدا، ولو في مشاكل في الحلق برضو كويسه جدا، وكمان بتديك تاثير المخدر لو في التهاب في الحلق. بكام يا دكتور؟ ب 29 جنيه 75 قرش، حاجه كويسه جدا، عباره عن اهو، دي حاجه كويسه جدا، امنه، سريعه جدا، مفيش اي منها اي ضرر خالص. بنرش منها للفم او الحلق 3 مرات في اليوم، بخه او بختين بحد اقصى، وسعرها مناسب. اتمنى ان احنا نتبع التعليمات، ويا ريت توصلوا الفيديو لكل الناس علشان غيرك يستفاد والفائده تعم. دمتم يا رب بصحه وعافيه، شكرا جدا ليكم.